السلام عليكم ورحمة الله، متابعي قناة موجادور للرقي والمعرفة، أهلا بكم. اليوم إن شاء الله موعدنا مع درس جديد موجه للذين يستعدون لمباراة التعليم، أي المترشحين والمترشحات لمباراة التعليم المقبلة إن شاء الله ووفقهم الله. درس بعنوان السبب في الفرنسية، La cause en français. هذا الدرس غادي نشرحه إن شاء الله بالدارجة لكي يتسنى للجميع فهمه وضبطه. غادي نبداو مع عبارتين، يعني الدرس غادي نشوفوا العبارات التي تسمح لنا بالتعبير عن السبب، حتى يتسنى لنا إلا بغينا نعبروا على السبب كنستعملوا عبارات. إذا غادي نشوفوا هذه العبارات، وهو درس مبرمج ضمن دروس السلسلة الابتدائي، أي فهو موجه بالخصوص للذين يستعدون لمباراة التعليم الابتدائي. نبداو على بركة الله. غادي نبداو مع عبارتين تاليتين: grâce à et à cause de. grâce à et à cause de. نشوفوا الجملة الأولى: J'ai perdu mes clients à cause d'une défaillance technique. J'ai perdu mes clients à cause d'une défaillance technique. الترجمة ديال هاد الجملة هذه: فقدت زبنائي بسبب خلل تقني. إذن العبارة الأولى اللي جات بلون مغاير هي à cause de. ننتقل للمثال الثاني اللي من خلاله غادي نفهموا العبارتين. J'ai récupéré mes clients grâce à la rédaction d'un courrier d'excuses et d'une réduction sur leur prochaine facture. ترجمة بالعربية، الترجمة وبالدارجة لهذه الجملة هذه: استرجعت زبنائي بفضل تحرير بريد اعتذاري وتخفيض في فاتوراتهم المستقبلية. إذن هذه ترجمة يعني تقريبية. استرجعت زبنائي بفضل تحرير أي كتابة بريد إلكتروني اعتذاري وتخفيض فاتوراتهم، تخفيض في فاتوراتهم المستقبلية. قمت بتخفيض في فاتوراتهم المستقبلية. إذا اللي كيهمنا حنا هنا هو في الجملة الأولى à cause de، غادي نقارنوها مع grâce à. إلا شفتوا هنايا بأنه هنايا à cause de، إذا فقدت زبنائي à cause de، إذا السبب هو سبب سلبي. إذا كنستعملوا à cause de هنايا، استعملناها بأنه السبب كان سلبي. إذن une défaillance technique، à cause d'une défaillance technique، يعني خلل تقني. ولكن في المقابل grâce à استعملناها لسبب إيجابي. استرجعت زبنائي بفضل، j'ai récupéré mes clients grâce à la rédaction d'un courrier d'excuses. إذن فالسبب كان إيجابي، هو اللي يسمح لي أنني نسترجع الزبناء ديالي. إذن فهاد à cause de et بفضل grâce à عندهم نفس الاستعمالات، إلا أنه كنفضلوا نستعملوا à cause de إلا كان السبب سلبي، ونستعملوا grâce à إلا كان سبب إيجابي. إذن هاد les expressions de la cause، grâce à و à cause de كيتستعملوا إلا جا من بعدهم un nom، كيجي من بعدهم un nom ou bien un groupe nominal إلا كيجي من بعدهم un nom. هادو هما الاستعمالات ديالهم. ننتقل لعبارة جديدة اللي هي vu. العبارة من بين العبارات ديال السبب هي vu، وهاد vu كتستعمل بزاف في الأول.
نشوفوا المثال الأول. غادي نشوفوا المثال الأول. Vu la gravité de la situation, nous nous voyons dans l'obligation de dédommager les clients. أعيد الجملة بالفرنسية. Vu la gravité de la situation, nous nous voyons dans l'obligation de dédommager les clients. ترجمة الجملة بالعربية: بالنظر للوضعية الخطيرة نرى أنفسنا مجبرون على تعويض الزبناء. بالنظر، إذن فبالنظر هي العبارة vu. بالنظر للوضعية الخطيرة أو المقلقة نرى أنفسنا مجبرون على تعويض الزبناء. لدينا عبارة أخرى تستعمل ك vu، لها نفس دور ديال vu، هي étant donné. نقراوها في المثال: étant donné de la gravité de la situation, nous nous voyons dans l'obligation de dédommager les clients. إذن فنفس الدور، لها نفس الدور، نفس المعنى. إذن بالنظر للوضعية المقلقة نرى أنفسنا مجبرون على تعويض الزبناء. هذه العبارات كما قلنا كيتستعملوا في أول جملة. وعلاش كيتستعملوا؟ إلا بغينا نركزوا ونوكدوا على السبب. إذن فالسبب هو اللي كيسبق. شكون اللي كيخلينا أننا نعوضوا الزبناء؟ étant donné la gravité de la situation. إذن فبدينا بالنظر للوضعية المقلقة، بدينا بالسبب. بالنظر للوضعية المقلقة، هذا هو السبب اللي جعلنا أننا مضطرون لتعويض الزبناء. إذن فكنجيبوا بالسبب، ماشي بحال أكوز كنخليو السبب هو الآخر، كنبداو به. إذن فهاد العبارات vu, étant donné, ce sont deux expressions qu'on utilise pour exprimer la cause. أعيد: vu, étant donné sont deux expressions qu'on utilise pour exprimer la cause. إذن هو كيتستعمل في الأول étant donné vu. لدينا عبارة أخرى تستعمل للتعبير عن السبب وتستعمل في أول جملة كذلك، ولكن هذه العبارة كنستعملوها في الرسميات. مثلا كيستعملوها الصحافة، كنستعملوها في مناسبات في شي اجتماعات كيكونوا الناس مهمين، واللي هي en raison، وكتستعمل في أول جملة حتى هي. نعطيو مثال بالفرنسية: en raison d'une panne accidentelle, notre service a été dans l'obligation de rembourser les clients. وعيد الجملة: en raison d'une panne accidentelle, notre service a été dans l'obligation de rembourser les clients. بالعربية الترجمة: بسبب عطب عرضي، إذن عطب عرضي أو عطل عرضي يعني جاء مفاجئ عرضي، خدمتنا كانت ملزمة برد المال للزبناء. إذن بسبب. إذن فهاد الإكسبرسيون هذه إلي فورميل، إذن كنستعملوها في مناسبات مهمة. en raison de. إذن en raison de، وكنركزوا على السبب، كنجيبوه هو الأول، كنجيبوا السبب الذي دفعنا إلى القيام بهذا الشيء. en raison d'une panne accidentelle، هذا هو السبب. notre service a été dans l'obligation de rembourser les clients. هو اللي خلانا، السبب ذكرناه هو الأول en raison de، هو اللي خلانا أننا نردوا المال للزبناء. إذن هذه عبارة أخرى، c'est une expression pour exprimer la cause. لدينا عبارة أخرى نستعملها للتعبير عن السبب ومشهورة كتستعمل بزاف: parce que هي بحال à cause de، عندهم نفس المعنى ونفس نفس الوظيفة. parce que à cause de. الفرق اللي كاين هو أن parce que كيجي من بعد منها جملة، تستعمل لربط جملتين، ماشي بحال à cause de اللي كيجي من بعدها اسم ان نو. لا parce que الا بغينا نربطوا جملتين غادي نستعملوها في نفس المثال فين استعملنا في الاول à cause de باش تفهموا. اذا j'ai perdu des clients قلنا à cause d'une défaillance technique.
ما يمكنش نستعملوه هنايا باسكو لانه خصنا نبدلو كما كنقولوا نبدلو التركيب. خص تجي جمله ما تجيش اون ديفايونس تكنيك. هذا سي ان نون ماشي جمله. اذا باش نستعملو باسكو ردوا معايا البال. J'ai perdu des clients parce que notre service a été l'objet d'une défaillance technique. إذا خصنا نصيغوا جملة أخرى باش تجي ديك باسكو تجي مواتيا. إذا j'ai perdu mes clients parce que notre service a été l'objet d'une défaillance technique. ما يمكنش نقولوا j'ai perdu des clients parce que une défaillance technique. المعنى ما غاديش يجي هو هذاك. إذا فباسكو كنستعملوها إلا بغينا نربطوا جوج جمل à cause de إلا بيجي من بعد منها غير un nom à cause d'une défaillance technique à cause du soleil à cause du climat. إذا نقدر نستعملوا كلمة ونكتفيو بها à cause de مي باسكو خصنا نستعملوا جملة من بعد منها. هذا هو الفرق بينها ما بين باسكو et à cause de. لدينا عبارة أخرى تستعمل للتعبير عن السبب une autre expression pour exprimer la cause وكتستعمل في بداية الجملة اللي هي comme جملة باش نفهمو comme nos clients ont été lésés nous avons dû les dédommager. وعيد الجملة قراءة الجملة comme les clients comme nos clients ont été lésés nous avons dû les dédommager. ترجمة باش نفهموها كوم كتعني حيث أن. إذا نستعملوها حيث أن زبناءنا كانوا قد تعرضوا للضرر كان علينا أن نعوضهم. إذا هذه الترجمة كان نستعملوها في أول جملة حتى هي بس نسلطوا الضوء على السبب هو الأول. كنبداو بالسبب. إذا وعندنا عبارة أخرى كتستعمل بحال كوم نفس الترجمة بويسكو. إذا بويسكو فنفس الاستعمال ونفس الترجمة بويسكو تقريبا نفس الترجمة بويسكو. إذا نقدروا نستعملوها بويسكو nos clients ont été lésés nous avons dû les dédommager. إذا كان علينا أن نعوضهم. إذا فنفس العبارات كيتستعملوا للتعبير عن السبب. لدينا عبارة أخرى نستعملها للتعبير عن السبب اللي هي كار وهي لها نفس الدور ديال باسكو بحال باسكو. إذا نستعملوها بمثال في نفس المثال غادي نستعملها في نفس المثال اللي ذكرنا سابقا. J'ai perdu mes clients car notre service a été l'objet d'une défaillance technique. J'ai perdu mes clients car notre service a été l'objet d'une défaillance technique. إذا كتلاحظوا بأن كار ما كتقبلش ان نون. إذا خص يجي من بعد منها اون فراز. خص تجي جملة قبل من بعد منها ماشي بحال اكوج دو هي بحال باسكو. إذا كخلاصة لهذا الدرس رأينا مجموعة من العبارات التي من خلالها نعبر عن سبب. عندنا واحد المجموعة الأولى اللي شفناها اللي هي à cause de, grâce à, vu, en raison de, étant donné. هاد العبارات هادو كيتستعملوا وكيجي من بعد منهم ان نون. دونك هادو كيتستعملوا كتجي العبارة اللي كتجي من بعد ما سي ان نون. إذا يجوز نستعملوهم ويجي من بعدهم منهم ان نون. وشفنا المجموعة الثانية اللي من بعد منها كتجي اون فراز. شفنا باسكو كار كوم بويسك وعندنا étant donné que نزيدو عليها étant donné que et vu que. هاد العبارات كيتستعملوا وكيجي منهم زائد اون فراز. ملي كنقولوا اون فراز يعني ان سوجي بلس زائد ان فيرب. خص ضروري يجي من مدعوم فاعل ومفعول به. هذه هي لا فراز. اذا اون فراز خص يجي من بعد منهم اون فراز ان سوجي اي ان فيرب. هذا كل شيء فيما يتعلق درس السبب في الفرنسية la cause en français. أتمنى أن الدرس يكون accessible à tout le monde يكون مفهوم للكل وأن يستوعبه الكل. وإن شاء الله كنتمنى لكم التوفيق في الاستعدادات ديالكم. وإذا عجبكم المحتوى لا تنسوا دعمنا والنقر على زر الإعجاب
والاشتراك في القناة. وتذكروا دائما قناة موغادور للرقي والمعرفة غادي تجيب الجديد إن شاء الله عما قريب، وإلى اللقاء في فرصة قادمة إن شاء الله.